بسم الله الرحمن الرحيم. احبائي مشاهدي قناه مطبخ اماره يا راس البر، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. النهارده انا معايا فيديو سهل خالص. الملوخيه، احنا في ايام الملوخيه. الايام دي بقى الملوخيه جميله جدا، ودي الاكله اللي بيعشقها كل المصريين، الملوخيه الخضراء. بسم الله ما شاء الله عليها. طبعا انا جبتها، انا عايزه اقول لكم انا عايزه بنضفها ازاي وبحفظها ازاي وبنشفها ازاي من الميه قبل ما اخرطها، وازاي تبقى بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. شايفين عامله ازاي، نازله ازاي. انا عايزه تشوفوا كل حاجه انا بعملها. انا عملت ايه؟ جبت الملوخيه، نضفتها وغسلتها غسيل كويس مره واتنين وتلاته، وصفيتها من الميه خالص. وبعدين رحت حطاها في الملايه دي كده، ورحت جايبه الملايه دي يا جماعه وعامله ايه حاجه كده ايه. طب انا عايزه اخرطها بسرعه، منيش عايزه اقعد يعني 10 دقايق ولا نص ساعه ما تتصفى وتتهوى وتنشف، عشان ما ايه وانا بخرطها ما تعملش كده ميه كتير قدامي. طب اعمل ايه؟ رحت جايبه بقى الملايه دي كده، ورحت حاطه فيها الملوخيه. رحت عامله ايه بقى؟ رحت بقى عامله كده افتكاس، جايبه الملايه من هنا والملايه من هنا، ورحت ربطاها، والملايه من هنا الملايه من هنا، رحت ربطاها وهنا، ورحت ربطاها، ورحت عامله بوجه حلوه كده زي بوجه زمان، ورحت ربطها ربطه كويسه، ورحت حطاها في الغساله الاوتوماتيك، وجبت على العصر ورحت مشغله على العصر. وهكذا انا بنشف ملوخيتي كده، اروح جايباها على العصر واروح عاملاها، تطلع الملايه شاربه الميه، اتعصرت بقى. طبعا هتعصر الملوخيه، عصرت الملوخيه. ويعني في مطبخ أمارية كل حاجة بتتعمل. عصرت الملوخية، ولما عصرتها طلعت بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، بسم الله ما شاء الله عليها. واروح فردها 3 دقايق عم احط الصينيه واحط المخرطه بتاعتي، علشان بحب اخرطها على ايدي. شايفين الملوخيه بقى؟ انا نفسي الكاميرا تجيب من فوق لتحت كده الملوخيه عامله ازاي. خرجت من الغساله، شوفوا خارجه من الغساله نازله كده مفرفطه كده، كل ملوخيه لوحدها، ما عادش فيه ميه، حاجات بسيطه، لان الغساله عصرت الميه اللي فيها وشربتها الملايه النظيفه. طبعا لازم الملايه تبقى نظيفه، تمام زي الفل اهي. لو انا مستعجله اعمل كده ما بتاخدش 5 دقايق وتخرطي على طول. طبعا خلاص الملوخيه بتاعتي خارجه ناشفه وجميله ومتهويه اهي، لا محتاجه شمس ولا محتاجه اي حاجه ابدا. تعمليها في اي وقت انت عايزه تعمليها فيه، نص الليل تعمليها، في اول النهار تعمليها، مش محتاجه بقى، مش محتاجه تحطها في شموسه ولا تهويها شويه ولا كلام من ده. دي تنشيف الملوخيه بالنسبه لي، هي ان انا اعصرها في الغساله الاوتوماتيك. طيب انا هبتدي اشتغل فيها، هدخل بقى على الصينيه بتاعتي والمخرطه، لان بحب اخرطها بالايد، وبعد كده اقول لكم هنحفظها على النار ازاي. انتظروني. ودلوقتي يا حبايبي جبنا بقى صينيتنا وجبنا الملوخيه بتاعتنا والمخرطه، وهنبتدي ننزل بقى هنا. انا بحب اخرطها على ايدي، ملوخيه وهنبتدي نخرطها شويه كده، واوريكم بقى احنا عملنا ايه بنفس الطريقه دي كده. طبعا عشان هي ناشفه ومتصفيه كويس قوي قوي في الغساله ما شاء الله عليها، تخرج بسرعه، مفيش اي حاجه تضايق، ولا تعمل ميه ولا تعمل اي حاجه، ولا ناشفه ومتهويه خالص. ودلوقتي يا حبايبي انا هكمل خرط كده، اخرط فيها شويه، ان هي كميه كبيره معايا. انا جايبه 4 كيلو، هعملهم وبعدين ارجع لكم تاني شويه بعد ما اخرطها كده قبل ما احفظها، واوريها لكم بقى كمان بعد الخرط خالص، وبعدين نشوف هنحفظها ازاي مع بعض. انتظروني. كده يا حبايبي خلاص الملوخيه خلصت اهي، خرطت كلها ما شاء الله، وبقت ناعمه جدا اهي ما شاء الله. كده بقى ملوخيتنا ما شاء الله عليها اهي. كده بقى نلمها من ايه كده. انا عايزاها بالطريقه يعني الحجم ده، مبحبش انعمها قوي قوي قوي، يعني هي كده كويسه بالنسبه لنا يعني. الوقت كده انا هلمها
و نحط طبق ونروح على البوتاجاز نشوف هنعمل فيها ايه. كده اهي كده بالمخرطة على طول. بقت ناعمة وجميلة اهي ما شاء الله عليها. دلوقتي يا حبايبي انا حطيت كده الحله على النار وحطيت فيها 6 مج بتاع الشاي شوربه مرقه دجاج، شوربه دجاج، وهحط فيها 2 مرقه دجاج اهو، مكعب مرق دجاج اهو 2 هنحطهم فيها بس عشان تدي طعم حلو. هنحاول نقلبهم بقى. دول 6 كوبايات وانا معايا 4 كيلو. تمام. هنحاول كده نقلبهم شويه. طبعا احنا بنحطش الا لما الميه يعني شوربه او ميه سخنه، يعني ممكن نحط نستبدل 6 كوبايات الشوربه ب6 كوبايات ميه مغليه وعليهم مكعبين مرقه دجاج. دي شوربه مرقه عندي بتاعت فراخ حطيتها وحطيت فيها بردك المكعبين عشان ايه؟ ماده حافظه، يعني فيها مواد حافظه فبتحافظ على ايه؟ على الملوخيه لو قعدت من فتره طويله من سنه للسنه. الشوربه غلت اهي. انا هنزل فيها بقى الملوخيه بتاعتنا كده بشويش. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. تمام. طبعا انا عامله كميه كبيره عشان انا هحفظها. كل اللي انا عايزاه يا جماعه ان انا هخليها، هطفي بقى النار على المرقه كده وابتدي اقلب الملوخيه بتاعتنا فيها كده على اساس انها تتغطى بالشوربه كلها. اقلبها كأني بطبخها بالظبط، بس انا بقلبها فيها طبعا الميه قليله يا دوبك، يعني انا حاطه بمعدل ان الكيلو هم 4 كيلو، حاطه بمعدل يعني كوبايه وربع، كوبايه وشويه انا حاطه حوالي 6 كوبايات مرقه، يعني حوالي كوبايه ونص للكيلو، يعني كوبايه ونص الكيلو بالظبط. طبعا هسيبها كده بقى تبرد، وبعد ما تبرد بقى خالص انا طفيت عليها خالص اهي ما شاء الله. شايفين جميله ازاي؟ هتفضل بنفس اللون ده ما يتغيرش لونها خالص. اما تبرد خالص بقى هنعبيها في الاكياس ونحفظها، وان شاء الله هتشوفوها معايا في فيديو ان شاء الله اطبخها ان شاء الله مع ارانب، ملوخيه بالارانب، وهتشوفوها ان شاء الله. دي الملوخيه اللي انا حافظاها ان شاء الله قريب خالص. هنسيبها تبرد بقى ونرجع لها تاني بعد ما تبرد نعبيها في الاكياس. انتظروني. بسم الله الرحمن الرحيم. رجعت لكم حبايبي تاني بعد ما عبأت الملوخيه في الاكياس. قلت عشان تشوفوها بالمره قبل ما احفظها في الفريزر. انا عبيتها على 4 طبخات، يعني 4 اكياس، لان احنا الطبخه عندنا لازم تكون كبيره شويه عشان كله يدوق الملوخيه. فيا ريت اذا كان عجبكم الطريقه ان كنتوا جربوها، لان والله جميله جدا جدا وانا جربتها كتير وحلوه خالص الطريقه دي، فجربوها وان شاء الله تعجبكم. واذا عجبكم يعني ما تنسونيش من اللايك والسبسكرايب وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل ما هو جديد من قناتي، قناه مطبخ امراء راس البر. وشكرا ليكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، ومنتظره تعليقاتكم، وان شاء الله اشوفكم في الفيديو القادم ان شاء الله في وصفه جديده من وصفات مطبخ امراء راس البر. والسلام عليكم ورحمه الله.